انا نطلب من المسؤولين، هذا الشرطي هذا والدركي هذا راهم داخلين مع عصابة يزوروا كواغط، والدولة رزقي موجود عندهم ويامنوا بهم خاطر عندهم مسؤولية. انا نطلب لجنة العين المكان، المفتشيه العامة محايدة على الولاية كاملة، ما يعرفوني انا ما يعرفوهم، ياخذوا الوثائق والجيران الشهود والمتابعة على حسب الوثائق، ما كاين لا زيادة ولا نقص. انا هذا حمام توانسة ما كان مدني ليه، يبعد عليا بحوالي الى كغطا، يحبوا يدوا به وين يحبوا، يدوا به في الجزائر، يروحوا يدوا به في وهران، يدوا به في قسنطينه. انا علاه عصابة كبيرة اللي متورطين في التصوير بالادلة الحاضرين، ماشي غير كغطا اللي مصور برك. اما لا تعداو على الاملاك التوعي والتهديدات عليا بالسلاح تاعهم، طولوا لبسه وطولوا مسؤولية ما يحقرونيش بها، والحقره هي اللي خلق العنف في البلاد. هذو المسؤولين يستاهلوا المسؤولية، هذو هما خاينين الامانة. اليوم نطلب من السلطة القضائية يعينوا لجنة محايدة على الولاية كاملة والتحقيق لعين المكان بشهادة الجيران والوثائق، ما يزيدوا وثائق ما ينقصوا.